مرحبا وكيف الحال؟ الكمون من البذور المنتشرة في الشرق الأوسط وجنوب غرب آسيا، وانعرفت من أيام المصريين القدماء. نبتة أو بهارات سوبر بهارات مستخدمة بشكل طبيعي عندنا في عملية الطبخ. ما في وجبة تقليدية إلا بدخل فيها الكمون، والكمون بيعطي للحمص رونقه وطعمه المميز لما بنستخدمه في صناعة الحمص الشامي اللي بناخده أو حتى مع البليلة. 17% من الناس للأسف لازم يحضروا الحلقة هذه لأنهم ما بيعرفوا شو الكمون وما بيستهلكوه حسب ما بينت الاستبيان اللي حطيناه على القناة. لكن 57% من الناس بيستخدموه بشكل معتاد في عملية الطبخ، عشان هيك ما بيخلى من بيت. 18% من الناس بيستخدموه عشان مشكلة القولون العصبي والغازات الكريهة اللي بتخلي الإنسان يكره نفسه، بينما 7% من الناس بيلاقوا إنه شربه ساخن بيساعدهم يناموا. عشان هيك بحلقتنا لليوم رح نحكي عن كل ما في الكمون من فوائد وخيرات، وحنحكي ليش عماله بيستعد الكمون عملية إدرار البول والتخلص من الإمساك. كل هذه المعلومات وأكثر رح نحكيها في حلقتنا اليوم. أكيد في بداية الحلقة اكتبوا لنا بالتعليقات في إيش بتستخدم الكمون ومتى بتستخدم الكمون، لأنه بحلقتنا حنجاوب الكمية والوقت والكيفية اللي تستهلك فيها الكمون، وأكيد بالآخر الأضرار ومما لازم ياخذوه. في بداية الحلقة جيب ورقة وقلم وفنجان قهوة أو كاسة كمون. خلينا نبلش نحكي كل التفاصيل. بهار الكمون بيجي من نبتة قصيرة جدا ارتفاعها 30 سنتي، أزهارها بين الأبيض والزهري، وبذورها هي بذور الكمون. الكمون مشهور عندنا في الطب القديم، واشتهر أكثر إشي بالعصور الوسطى. كان يستخدم لعلاج مشاكل الصدر والكحة بالإضافة للتسكين، واللي كان عنده مشاكل وآلام في الأسنان كانوا يحطوه ويدهنوا له عليه الكمون. أضف إلى ذلك قدرته الرهيبة في دعم الجهاز الهضمي، عشان هيك مش بيشتهر في الطب التقليدي حتى الآن في العالم العربي. لما بدنا نحكي عن الكمون عم نحكي عن بهار يستخدم في معظم الأطباق العربية المشهورة، وما في أفضل من الحمص كمثال. أما إذا بنحكي عن فوائد الكمون فما بصير ما نبدأ في أحسن قدرة له، وهي قدرته على تنظيم الجهاز الهضمي. إذا أنت بتعاني من القولون العصبي أو الإمساك أو النفخة والغازات أو حتى الإسهال، فالكمون هو الخيار الأول اللي ممكن تستخدمه. الكمون بيمسك الأمعاء إذا كان عندك إسهال، بالإضافة إنه بيحفز جدران الأمعاء على الانقباض إذا كان عندك إمساك، بقتل الغازات والنفخة الموجودة عندك، وبيخليك تتخلص من السوائل المحتجرة في منطقة البطن. لما بتستهلك الكمون بحفز الكمون بأليافه الانقباضات العضلية، والمغنيسيوم اللي فيه بيزيدها قوة. بالإضافة إنه الكمون بيحفز إفراز صفراء المرارة من المرارة، فبالتالي بيزيد من قدرتك على هضم الدهون والبروتينات، وبالتالي بقيك من مشاكل سوء الهضم والإمساك. أما الفائدة الثانية لليوم فهو غني جدا بالمغذيات والفيتامينات والمعادن. فالكمون بيحتوي على طيف الفيتامين بي بشكل عام، الضروري جدا لزيادة سرعة الحرق وتقليل مقاومة الإنسولين وإنتاج الطاقة داخل جسم الإنسان. غني بالفيتامين إي حتى يحافظ على الزيوت اللي داخل الكمون من الأكسدة، بالإضافة على احتوائه على المغنيسيوم والمنغنيز. بس ما ننسى إنه غني جدا بالحديد، فتقريبا معلقة الشاي من الكمون الباودر بيحتوي على 1.4 جرام ملي جرام من الحديد اللي بيحتاجه الإنسان. 17 بيمثل 17.5% من احتياج الإنسان اليومي للرجال. استهلاكك للكمون مع الطبخ بالذات إذا كانت اللي بتاكله مع الكمون في مصادر حديد زي فرضا اللحوم، بيخليك تزيد من كمية الفوائد اللي ممكن تحصلها من هذه المصادر الغنية بالحديد. الفائدة الثالثة للكمون احتوائه على كميات كبيرة من المواد المفيدة واللي بتتلف أثناء الطبخ، عشان هيك إذا بتستخدم الكمون تشربه على البارد أو بمي دافية بكون أفضل عشان تستفيد من هذه المواد. فهو غني جدا بمضادات الأكسدة وبالفيتوكيميكالز وبالفينولز، بالإضافة لاحتوائه على مضادات أكسدة زي الأبيجينين. هذه المضادات اللي عادة بتقلل الأكسدة والالتهابات في الجسم، عشان هيك بيقل تكون الشوادر الحرة وأكسدة الخلايا اللي بتسبب بالعادة كثرتها السرطانات. أما الفائدة الرابعة لليوم فهو قاتل للبكتيريا والفطريات، وسابقا كانوا يستخدموه حتى كمسكن الآلام، عشان هيك كانوا القدماء يستخدموه للدهن والمضمضة في الفم حتى يتخلصوا من التسوسات أو الآلام الموجودة والمرافقة مع تسوس الأسنان والتهاب اللثة. مش بس هيك، وجدت الدراسات إنه الكمون
قادر على التخلص من أطياف واسعة من البكتيريا اللي جزء منها مضاد للمعقمات التقليدية. الكمون عشان هيك لما بتحطه مع الأكل بقي من التسمم وتلف الأغذية، فهو بحافظ طبيعي للأكل لما بنطبخ فيه. عشان هيك يفضل انك دائما تطبخ بالكمون. اما الفائدة الخامسة لليوم فهو مضاد للالتهابات. معظم المنتجات والبهارات والمواد النباتية الغنية بالمضادات الأكسدة حيكون لها تأثير إيجابي على الالتهابات في الجسم. لما انت تقلل الالتهاب، تاخذ اشي بيقلل الشوادر الحرة ومليان بمضادات الأكسدة والفايتوكيميكالز، بتقلل الالتهابات اللي بتسبب إغلاقات في الأوعية الدموية واللي بتسبب التهاب الكبد وتراكم الدهون داخله. عشان هيك دائما بتلاقي هذه الخصائص مرتبطة مع مقاومة الأنسولين والسكري والتجلطات. وهون وصلنا للفائدة السادسة لليوم اللي هي قدرته على تقليل مقاومة الأنسولين وتنظيم قراءات السكر في الدم. قدرته على تقليل الالتهابات وخصوصا بالكبد رح تكون نتيجتها إيجابية على مقاومة الأنسولين في الكبد، وبالتالي بتنتظم عند الشخص قراءات السكر. مش بس هيك، الألياف الموجودة في الكمون قادرة على إبطاء عملية الهضم وبالتالي أثناء في المعدة، وبالتالي بتبطئ عملية امتصاص السكريات في الأمعاء تحديدا الاثني عشر. هذا الاشي بيخلي قراءات السكر تكون ارتفاعها أقل حدة لما بتستهلك معاها الكمون. يا ريت لو انت حاطط مع الكمون ليمون أو خل أو التنيناتهم مع بعض، فالليمون والخل بقلل مقاومة الأنسولين وإضفنا معهم الكمون، النكهة بتصير خرافية والفوائد بتصير جبارة. اما الفائدة السابعة، وقبل ما حدا يضحك عليك ويقول لك رجيم الكمون لخسارة الدهون، فبأكد لك انه بيساعدك استخدام الكمون على خسارة الدهون. ومش بس هيك، على تقليل الكوليسترول ال LDL على اساس النضار. لما بتستهلك الكمون ايش بقلل الكمون؟ مقاومة الانسولين، والالياف اللي فيه بتعطيك الشعور بالشبع. عشان هيك اذا اخذته صباحا بتحس انه انت ما بتحتاج انك تعمل وجبة الافطار اللي انت متعود عليها عادة، وبالتالي بيساعدك على خسارة وزنك إذا كان عندك نشاط رياضي بشكل عام، ما كان عندك أساسا مقاومة أنسولين، وكنت أنت ما بتبالغ في تناول السكريات. لكن إنك تيجي تاخذ الكمون لحاله على أساس إنك تخسر وزن، فأنت يا صديقي بتكون من قائمة اللي بيضحكوا عليهم عادة. أما الفائدة الثامنة فهو ممتاز جدا اللي عندهم مشاكل بالنسيان وضعف الذاكرة والخرف واللي ما عندهم قدرة على التركيز. فالكمون بيقلل الالتهابات، واللي بنعرف انه السكر بيزيد الالتهابات وبيضعف الذاكرة عند جميع مرضى السكري، فتقليل الالتهابات بطبيعته بيحسن من وظائف الدماغ. وجدت الدراسات انه استهلاك الكمون بشكل يومي بيزيد من قدرة التركيز والتفكير وعدم التشتت. وعادة او بيستخدموه البعض في علاج مشاكل الباركنسون لقدرته على زيادة قدرة السيطرة على الأطراف. يعني مش غلط انك تزيد الكمون في شايك او انك تحط الكمون في طبيخك. واخيرا قبل ما ننتقل نتحدث عن كيف نستهلك الكمون، نحكي عن فوائده في تنظيم دهون الدم وتخفيض الكوليسترول ال LDL ورفع ال HDL وتقليل الدهون الثلاثية عندك. بكل بساطة الكمون بيقلل الالتهابات، 1 بيقلل مقاومة الانسولين، 2 بيقلل ارتفاع السكر، 3 وبالتالي حسب بيت الدراسات انه استهلاك 75 ملي جرام من مستخلص الكمون قادر على تقليل الدهون الثلاثية الى الحد الآمن اذا استهلكناه ل8 اسابيع مرتين يوميا. اما السيدات اللي عملوا الدراسة واخذوا 3 معالق او 3 جرام من الكمون الباودر، يعني تقريبا معلقة شاي من الكمون، لمدة 3 اشهر ارتفع عندهم ال HDL. بشكل عام الكوليسترول ال LDL بنزل عند استخدام الكمون تقريبا 10%، وهذا بسيط لانه بيحفز افراز صفراء المرارة، والالياف الموجودة في الكمون تمسك الكوليسترول وبتطرده برا الجسم. طبعا اذا ما وقفت السكريات والنشويات دهونك عمرها ما رح تنعدل. الكمون عبارة عن مكمل لهذا الموضوع. اما اللي بتسألني كيف ممكن نستخدم الكمون، فالطرق تبعت استخدامه لا تعد ولا تحصى، فبكفي انك تقدر تستخدمه مع كل الاكل. لكن اذا عندك البذور نفسها غير مطحونة بامكانك تنقعها في المي ليلا والصبح تغليها وتشرب المغلي تبعها بعد ما تصفيها، بيطلع عندك عصير، وبالذات اذا حطيت معاه ليمون بيطلع اشي خرافي من الاخر. اذا عندك البودر موجودة قدامك وبدك تستخدمها، ممكن تحط معلقتين في كاسة مي وتغليها وتحط عليها ليمون، بتطلع برضو طعمها لذيذ وزاكي وسهلة التحضير. ممكن انك تستخدم الكمون مع البليلة، يعني مع الحمص المسلوق، بانك تسلق الحمص وتحط عليه كميات كبيرة من الكمون مع شرحتين 3 خيار وعصرة ليمون، بيطلع طبق ولا أزكى ولا ألذ. أما الوقت المثالي لاستهلاك شاي الكمون
أو استهلاكه على العموم إنك تسفه مع كاسة مي، فممكن نقسمها ل3 أوقات مناسبة. الوقت الأول صباحا، إذا أنت من الناس اللي بتعاني من الإمساك فالألياف الموجودة فيه قد تساعد إخراجك، وإذا عندك نفخة وغازات صباحا وتاخذ الكمون مباشرة بتروح النفخة اللي عندك. معلقتين طعام مع كاسة مي صفهم على البارد أو على مي دافية على السريع، بتكون أمورك تمام. أو إذا أنت من الناس اللي بتعاني من مشاكل في هضم الدهون فبتاخذها وعندك نفخة بعد الأكل، فبتاخذها بعد الأكل لأنها بتحفز أملاح المرارة أو المرارة أنها تنعصر وتطلع ما فيها من صفراء المرارة اللي هو البايل. الناس اللي بيحبوا يرتاحوا ويناموا ممكن تستخدمها كمشروب ساخن شتاء قبل النوم، يعني بتغير بدل ما دائما قرفة قرفة، لا ممكن تاخذ زعتر وتاخذ كمون. المهم طالما بنستخدمها باستخدامات الطبيعية كمشروبات ولا في أي مشكلة في استخدامها. لكن انتبه، إذا أنت من الناس اللي بتحب تتطرف في كل إشي وبتحب تحول الفائدة إلى أذية فالكمون مش إلك. الكمون إذا أنت رجل فهو بقلل بطبيعته التستوستيرون، بقلل رغبتك الجنسية وبيخليك سلامتك والفجل. أما إذا أنت سيدة وأنت حامل فاستهلاكك الكمون خطر عليك وعلى حملك، لأنه بيحفز خروج الدورة وبانقباضات الرحم، فممكن يسبب الإجهاض للحوامل. خلي الكمون استهلاكه بالطبخ طبيعي وما تستخدموه كمكمل، إلا إذا كان عندك مشكلة فيها التهابات أو عندك مشاكل في الكبد وعم تستخدمه لأسباب علاجية. وقتها أكيد لازم مش تكونش لحالك، تكون تحت إشراف شخص خبير في الموضوع. وبنهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات بإيش بتستخدموا الكمون، وهل بتستخدموا الكمون في علاج الكحة ولا بس في الغازات ومشاكل اضطرابات القولون والقولون العصبي. اكتبوا لي بالتعليقات بالضبط متى بتاخذ وقديش الكمية اللي بتستهلكها. واكيد في نهاية حلقتنا اليوم اذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة اكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بانك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تيجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر عبالي فكرة مفيدة لك. ما تبخل علينا بانك ما تعملنا لايك، لانه احنا اكيد بتشجيعك بنستمر. وبدعوك تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت. واكيد كل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في المقالة المثبتة في التعليقات وموجودة بصندوق الوصف. وكل ما في الحلقة بتقدروا تتابعوني اكيد في الانستغرام وسناب شات وتويتر وتيك توك. واخيرا كونه احنا بداية الشتاء، اذا بدك معلومات اضافية عن كيف تعالج الكحة بسرعة بالاضافة انك تاخذ الكمون، اكتب الحلقة اللي هون. وان شاء الله بالسلامة والشفاء، بامان الله. باي.